السلام عليكم اخوان. هذا الخوت معنا وليد الركراكي، المدرب المنتخب المغربي اللي كنا تنحترموه وتنعزوه، و viva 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 الركراكي، surtout مع نصف النهاية وهذاك الانجاز العظيم، هذاك الانجاز العظيم اللي كان عندنا في المونديال. هنا دابا الخوت غادي نشوفوا اللائحة المستدعات للمنتخب الوطني لل Coupe d'Afrique الجاية ان شاء الله، عندنا في Côte d'Ivoire ما بين 13 janvier et 11 فيفري، ان شاء الله يكون فيها خير. هذه الاخوت وهي القائمه ديالنا المستدعات. في حراسة المرمى عندنا بونو، المحمدي وهاد المهدي بن عبيد. عندنا في خط الدفاع 10 حكيمي، عبقار، نايف، سايس، عيون، عبد الحميد، نصير مزراوي، يحيى عطية الله، شادي رياض، محمد الشيبي. عندنا في وسط الميدان املاح وريتشاردسون واسامة العزوزي، سفيان المرابط، عز الدين اوناحي وبلال خنو، سامي الحارث. وعندنا في خط الهجوم حكيم زياش، طارق تيسودالي، اسماعيل الصيباري، ايوب الكعبي، عبد الصمد الزلزولي، امين عدلي، يوسف النصيري، سمين بوفال. هاد التشكيلة الخوت بالمقارنة مع التشكيلة اللي كانت عندنا راه مشي عندنا فيها شي 11 لاعب، مشى لينا تقريبا 11 لاعب كما قلنا. وهاد اللعابه جداد كاين منهم واحد اللاعب بعدا انا تيعجبني، هاد اللاعب خط دفاع يلا كيجابو جديد محمد الشيبي. هذا لاعب مجرب، هذا شفناه مع الرجاء، شفناه مع الجيش، لاعب لا باس به، ومشى يمكن تنقول بانه محترف في الدوري المصري ومبين. هذاك الدري حوفار ما عندي ما نتسالو، جابو مرحبا به، رزقوه. هذاك كاين واحد الاسمين، الاسم الاول عندي في الهجوم هو سفيان بوفال. هاد سفيان بوفال كما شفتو كانت عنده اصابه يلا كراجع منا. انا تنقول سفيان بوفال هنا انا مختلف مع الركراكي، قدر عندنا سفيان بوفال. سفيان بوفال الا جيت له دابا وغامرت به غادي تكون مخاطره بالنسبة ليه حتى هو في نهاية ال carrière. المهم هذا انا تنقول بانه بالاضافة الى اللاعب الزلزولي، هنا هاد الزلزولي بالنسبة لي انا كمحلل، انا مغربي، بان لي هادشي اللي تيبان ليا الزلزولي الا جمعته هو وبوفال، لان الزلزولي تيجري تيجري تيجري، تيطلق passe ما تيطلقش passe، ما تيماركيش في الغالب ولكن تيجري. بوفال عندنا تيكروشي، تيطيح بنادم، تيدير، المهم تا هو خدام. ولكن تيبان لي الا شركناهم بجوج، هاد بوفال وهو الزلزولي، ودرناهم في ماكينة العصير، حطوهم في ماكينة ديال العصير، تخيل معايا جوج لعابه ماكينة ديال العصير، هي دخلناهم خرجنا العصير، ها هو اش غيعطينا؟ غيعطينا الرحيمي. هذا هو الانتقاد الوحيد بالنسبة ليا السي الركراكي، وتنقول كان ممكن نجيبو الرحيمي، الرحيمي عوض هادو بجوج. انا j'assure بان الرحيمي بطريقة اللعب ديالو، بالجري ديالو، بالفن ديالو، بالبيوت اللي تيماركيها، يعوض لينا الزلزولي ويعوض لينا بوفال. هادي كما قلت هي الغلط الوحيد اللي مازال مستمر فيه الركراكي، وشي نهار غيهديه الله، يهديه الله. لان هاد الدري هذا اللي تنشوفو امام الصورة ولد ال terrain، زاد في ال terrain، ديما ديما هذا لاعب، ديما هذا titulaire، ديما هذا تيماركي ولا تيحط، ديما فعال. علاش؟ وهذا سؤال ليك السي الركراكي المدرب، وانت انسان نزيه، علاش هاد الانسان ما جاش عندنا يلعب؟ علاش هاد اللاعب ما جاش يلعب؟ والناس المغرب كامل، الشعب المغربي قاطبة يعرف من هو سفيان الرحيمي ويحب رحيمي. يعني هاد الانسان هذا اللي ماثل امامكم في الصورة، علاش يا خو ما يلعب؟ ما شفنا معاه غير الفرح، brossage brossage وجري جري، وديما حاضر ديما حاضر. ايوا السي الركراكي خاصك اعاده النظر في هذا الموضوع هذا ديال الرحيمي، هذا هو الانتقاد الوحيد. اما السياسة ديالك للتدريب وكاع هذاك الندوة شفناها وتصنتنا لك، وحنا تنقولوا الله معاك والله يجيب تيسير وان شاء الله خير، والسلام.